مرثية الشاعر حمد بن صالح الفهاد في الشيخ عبد الله بن محمد بن حميد رحمه الله تعالى. أمن الصدود وطوله تتأرق وإلى الوصال تظل عينك ترمق. أمن الصدود وطوله تتأرق وإلى الوصال تظل عينك ترمق. يا طائرا شغل الفؤاد بشدوه ما بال صوتك في الفضاء يلقلق. أيقظت مني ساكنا ومدلها قد كان من طول الأسى يتحرق. كم كنت من قبل الصبابة ساليا ما شاب مني عارض أو مفرق. إن كنت تصدح في زمانك لاهيا فاعلم بأن الموت فيك محدق. واعلم بأن العمر لذة ساعة فاقصر عليك اللهو لا تتشدق. واقطع بصدك من أردت وصاله لو حر قلبك للوصال تشوق. واعلم وغيرك لو علمت أنت معلم أن المنية بالخواتم ترفق. فإذا المنية أخطأتك نبالها تلقى حبائلها لبابك تطرق. حكم الإله على الخلائق بالفناء فهو السبيل فخاسر وموفق. حكم الإله على الخلائق بالفناء فهو السبيل فخاسر وموفق. وقضى عليهم بالمنزل أنه كل جزاه بأخدعيه معلق. كل ابن أنثى لو تأخر عمره يوما ستوثقه المنون وتخنق. يا طائرا لو في عطارد ساكن فله المنية نابها سيمزق. إن كنت من ريب المنون محاذرا فاعلم بأن مكان رجلك مزلق. لو أن عينا بالسعادة نعمت فعلى القذى أجفت فانها ستطبق. لو أن جفنا ما تعور طرفه فله الزمان بأصبعيه سيبخق. لو أن نفسا ما تكدر صفوها فغدا ستمتاح الركاك وتطفق. لو أن بيتا ما تهدم ركنه فله الحوادث بالنبال سترشق. لو لم قوم بالتجمع شملهم أضحى الغراب على التفرق ينعق. مثل الذي دهم الجزيرة فجأة فأصابها بعد المسير تعوق. فجعل الجزيرة صوت ناع في الضحى سمل الجفون بجمرة تتحرق. والأرض أصبح لونها متغيرا منها جوانبها بدت تتشقق. تبكي الديار على الذين ترحلوا فكأنما هي بالصواعق تصعق. تبكي الديار إذا تهدم ركنها وأصابها بعد الوئام تفرق. تبكي لشيخ قد تعجله الردى وبها عليه تلهف وتشوق. تبكي فقيها بالحجاز مكانه في عدل مكة قبره يتألق. تبكي على ابن حميدها وفقيهها شيخ الحنابلة الذي لا يسبق. تبكي عليه بلوعة وتفجع وبعبرة فوق الخدود تدفق. يا طائرا أما الحجاز محلقا عرني جناحك علني بك ألحق. عرني جناحك علني أعلو به أو مد لي حبلا به أتسلق. ما فقتني حرية وطلاقة إلا بأجنحة وأنك مطلق. فإذا الخوافي والقوادم أصبحت من مكسرة فكيف أحلق. يا طائرا قصد الحجاز لحجة إني أتوق إلى الحجاز وأعشق. سلم على الحرم الشريف وبيته واسأل نجوم الليل أين ستخفق. سل أهل مكة والجزيرة كلها عن عالم بالحنبلية يفلق. سلهم عن ابن حميدهم وفقيههم تلقى الخ
القلوب لدى الحناجر تخنق. وامرر على آل الحميد وقل لهم أين الغضنفر والفقيه الأحدق؟ أين الهمام دفنتموه بربكم؟ أحواه لحد وسط مكة مشرق. يا ليل بدرك كيف غاب مبكرا؟ ما باله بعد العشية يدنق؟ يا من رأى بالبيت سيفا مغمدا صلى عليه مقصر ومحلق. يا من رأى يمشي بمكة موكب تبدو عليه كآبة وتمزق. يا من رأى بالعدل يدفن كوكب حينا يضيء وتارة هو يبرق. عقمت ليالي زمانه عن مثله إن جاب من هو بالحقيقة ينطق. فإذا النساء تعطلت أرحامها عن مثله فمجال ذلك ضيق. وإذا الرجال تعذرت أصلابها عن مثله فلأن ذاك محقق. وإذا الغصون تنوعت أشجارها ظني بأن غصونها لا تورق. ما مثل عبد الله أنت بواجد يرفو الفتوق وللعدالة يعشق. لا تطلبنك مثله لقضية من بعد ما أفتاك فيها السوذق. لا تطلبنك مثله من بعده إني أراك تجاري من لا يلحق. لا تطلبنك مثله يجلو الصدى يوما ويمسح دمعة تترقرق. فلا شد ما جزع الفؤاد لفقده فبدت من الحزن الأكف تصفق. يا قاضيا أحيا العقيدة عدله كيف الحقيقة إن تغلب منطق. من للضعيف إذا تغمض حقه وبدت حبائل عزمه تتطلق. والحق أصبح باطلا ومطاردا وعن القوي كذاك يوضع مرفق. إلا التأوه والتضجر سلوة وبقاء هم للسعادة يدحق. أنت المهند إن تغطرس جاهل فصل الخطاب وللمهند رونق. أنت الفقيه وفي القضاء شريحنا في الخافقين بريق علمك مشرق. أما ابن سيرين فأنت مكانه منك العلوم أصولها تتدفق. حقا لهنك في الذكاء إياسنا فطن الفؤاد وفصل عدلك أصدق. لو كان في الأفلاك مثلك فرقدا ظلت نجوم سمائنا تتألق. لو كان في المليون مثلك واحدا كنا جميعا في الفضاء نحلق. الله أكبر يا فقيه زماننا أمر الإله إذا قضي تحقق. فلئن رحلت فإن ذكرك خالد وسط القلوب مغلف وملصق. لم تحظ من إعلامنا في وقفة غير الإشارة مات أمس الفيلق. كتبوا ثلاثة أسطر لا غيرها ليؤكدوا أن العزاء موثق. واذهب إلى آل الحميد معزيا لله أفئدة لهم تتمزق. آل الحميد لكم عزاء مقدما في من بكاه مغرب ومشرق. ليس العزاء لوحدكم من دوننا فالمسلمون به أحق وأسبق. كتب العزاء على النفوس فهل لنا من سلوة إلا العزاء الضيق. يا رب أحسن في الفقيه عزاءنا وامدد له حبلا به يتوثق. أنزل عليه من السحاب مثلجا وانظر إليه برحمة لا يغرق. ثم الصلاة على الرسول محمد ذاك الذي في هديه نتعلق. ما لاح برق أو ترنم طائر أو ظل نجم في الدجى يتألق. ما لاح برق أو ترنم طائر أو ظل نجم في الدجى يتألق.